خطأ كبير اللي تيقول انني درت la cérémonie في كازا. انا درتها في الرباط عند والديا وما درتهاش في كازا. ثانيا، ما تعتقلتش، هذه الثانيه، لانني ما قلدتش الملك وكنحترم الملك، والله ينصر سيدنا والله يخليه لينا. حرام اللي كتبقاو تكذبوا علينا بحال هكا. الامن يستدعي انس الباز بسبب تقليده البروتوكول الملكي. شكون قال لكم هذا الشيء؟ واش عندكم شي حجه؟ عندكم شي واحد هضر على هذا الشيء؟ عندكم شي؟ استغفر الله العلي العظيم، اعوذ بالله من قول انا. الله ينصر سيدنا والله يخليه لينا، وبلا بيه راه حنا والو، لانه هو سيدنا وهو الملك ديال المغرب، وهو اللي فضل الشعب ديالو على الاقتصاد، وهو اللي واقف معنا في اي حاجه. الناس اللي كيقولوا هذا الشيء راه l'avocat ديالكم غادي ان شاء الله، ديالي انا، غادي يعيط لكم الا ما حيدتوش هاد les articles وهاد les vidéos هادو. والا كان يعني قصت المشاعر ديال الناس بصفة عامة ولا شي حد ولا يعني ما احترمتش الملكية ولا اي حاجه، انا كنطلب المسامحة لسيدنا الله ينصرو والعائلة الملكية والناس كاملين اللي بقى فيهم الحال من هذه الناحية هذه.